So yo، نهضروا على الاخبار ديال ال MMA في هاد السيمانة اللي فاتت. فوز ديال شون ستريكلاند على فلافي هرنانديز، فوز ساحق ماحق في الجولة الثانية وقيلا. غادي يخليه غالبا يتقدم في الصف على ايمافوف وياخذ ال fight ديالو مع حمزة تشيمايف. كنظن ال fight غيكون اكثرية في المؤتمر الصحفي، غادي يكون المؤتمر ناري. بالنسبة لحمزة، حاليا بدا التدريبات ديالو، المعسكر التدريبي ديالو في الجيم ديال جاكسون، نفس الجيم اللي بدا فيه التدريبات المرة اللي فاتت في القتال ديالو على اللقب. بالنسبة لتوم اسبينول، حاليا ما كاين حتى شي خبر فوقاش غيرجع. الخبر الوحيد اللي كاين انه مازال تيدير عمليات على الاصابة اللي عنده في العين. بالنسبة لاليكس بيريرا، كاين واحد الخبر غير مؤكد انه غادي يطلع ال heavyweight وغياخذ اللقب على الحزام المؤقت مع سيريل غان. هادشي اللي عندنا في هذا الفيديو and see you.